القارئ الإذاعي المعروف، والحاج محمد علي حسن، والأستاذ أحمد علي حسن، والعائلة الكريمة. فأشكر كل من جاء في هذا اللقاء القرآني الطيب المبارك عند الله سبحانه وتعالى. وبقول لعم الشيخ منصور جمعة منصور حبايبي عايزين يسمعوا الحديث القدسي الجليل الذي يقول فيه رب العالمين: أحب ثلاث وحبي لثلاث أشد، أحب التائب وحبي للشاب التائب أشد، أحب المتصدق وحبي للفقير المتصدق أشد، أحب المتواضع وحبي للغني المتواضع أشد. كما أنني أشكر كل من جاء لكي ينقل لنا هذا اللقاء عبر الحصريات: الأستاذ علي بدوي، والأستاذ محمد عادل، والأستاذ نصر صلاح، وكل من قام بتغطية هذا اللقاء الذي ستشاهدونه حصريا عبر المنتديات إن شاء رب العالمين. ولكن أخي المستمع الكريم، هيا بنا نعيش مع النور الذي نزل على السطور على قلب النبي المذكور صلى الله عليه وسلم، لأن قارئنا قارئ النور في هذا اللقاء القرآني الطيب المبارك فضيلة القارئ دكتور منصور جمعة منصور، الذي دائما أدعو الله له بالتوفيق. كما أنني أشكر مولانا الشيخ محمد حسن المهدي سليل المدرسة الطنطاوية في فن تجويد القرآن الكريم، والذي جاء من تمي الأمدي لكي يقدم واجب العزاء في هذا اللقاء القرآني. آيات مسك الختام في هذا اللقاء القرآني الطيب المبارك، لأننا بعد أن سننتهي سنستمع إلى صوت الحق وصوت أذان الفجر إن شاء رب العالمين. آيات مسك الختام، وفضيلة القارئ دكتور منصور جمعة منصور فليتفضل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هو إلا ذكر لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء وما تشاءون إلا أن يشاء الله. إن هو إلا ذكر للعالمين. لمن
زكاة الحج أمي إلى الجنة. إنه إلا ذكر بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء الشيخ منصور يختم بيها ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء
نخش الفضل نخش الفضل وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما Hurry!
صدق